كم مرة متواعد ويا صديقك وضاربك بوري؟ حيل هواي. اخابره متانيك بفلان مكان، اي انا بالطريق موجود جاي، هو نايم بعده ساعتين 3 4 بعد يسوق مخده كذاب. اي ادري. شلونك؟ حبيبي. شو اسمك؟ عبود. ها؟ عبود. هلا بعبود، شو اسمك؟ عبد الله. هلا بعبد الله، انتم تبلشي بكرت اثنينكم عبود عبد الله. شلونك؟ هلا حبيبي. الاسم بالخير. علاوي. هلا بعلاوي. عبود. ولا كنتي. كم مرة متواعد ويا صديقك وضاربك بوري؟ حيل هواي خير. منو منهم ضاربك بوري؟ لا مو منهم. ولا واحد؟ ولا واحد. okay، انت كم مرة متواعد ويا صديقك وضاربك بوري؟ هذا. هو؟ ايه. حلو، وانت؟ الله هذا. بالبداية صرت براس ابو العريف وخير وقلت ما حد، هسه اختلفوا عليك. ايه. يلا تعاركوا. مو وقفه مال المنتخب. الاسم بالخير. ابو مسرة. هلا ابو مسرة. مبين وجهك بسرور فرحان يعني. طبعا فرحان. كم واحد من اصدقائك ضاربك بوري؟ هذا ضربني بوري من الساعة. شلون؟ ما هو شو اسور لي، ما خلى الحلقة شو اسور لي. ليش؟ ما ادري، هو قال الحلقة ليش اسور لك؟ وهذا هم ضاربني بوري وهذا ضاربني بوري. والله هذا يضربني يضربني بواري وانت يضربني بواري. يعني انت هسه اكثر بشر بيهم مضروب بواري. اني حتى صاحبتي ضربتني بوري. لا لا ينطيني. ما يقبل ياخذنا الا ياخذ من يمنا كروه، واحنا جماعته وعشرة عمر. صدق والله هو ابو تاكسي، بس يعني احنا عشرة عمر وطلعات وهاي، ما يقبل الا ياخذ كروه. 15000 ابو علي، حتى 10 ما سواها. لا يعني لا فلوس يلا يجيب. 15 حتى ب 10 ما يسوي. لازم يتعشى على حسابنا. على حسابنا. صدق لو كذب. اي صحيح. عمو انت صاحب؟ الله شاهد، الله شاهد علي، هم يعطوني كروه بواحد. هذا ابن الحجي معروف ثقيل. عمي احكي لكم صدق غير، انا ما احب اسوي مشاكل، بس كتلوه. اتكذب والله كتلوه. شلونك؟ حبيبي اخوي. الاسم بالخير. حسين علي. هلا بحسوني، شلونك؟ حبيبي. الاسم بالخير. يوسف مزهر. هلا بيوسف. انت خب مع ميل، كل ما تصير حلقة القاك. شو اسوي لك؟ لا. يلا okay. كم مرة متواعد ويا صديقك وضاربك بوري؟ ضاربني؟ واي والله. قد؟ ما ينحسبه. يعني توعد وياه بالعشرة يجيني 12:30. عوف ابن عمي هذا ما يفيد، يتعب. رب يتعب. كم مرة متواعد ويا صديقك وضاربك بوري؟ والله بصراحة أنا أضرب العالم بوري. إيه، أنا ما حد يضربني بوري. يعني أنت بوري؟ كم مرة متواعد ويا صديقك وضاربك بوري؟ سلام. شنو سلام؟ قل ايش كم بوري ضاربني؟ هو ضاربك. أو بس كذا نخليه. أنا ما أحب أسوي مشاكل، بس كتلوه. شلونك؟ هلو. شلون الصحة؟ شلونك أستاذ مصطفى؟ مشتاقين. الله يسلمك. أولاً تحياتي لك والقناة الفرات والمصور أستاذ إيهاب. الله يسلمك. عماد، كم مرة متواعد يا صديقك وضاربك بوري؟ والله انه هواي، بس كلهم اصدقائي زينين وياي، بس واحد. من هو؟ مصطفى داخل فقط. اللي انت تضربني بواري بس. مو مرة ومرتين ضاربني بوري. عماد انا ما اضربك بواري. لا تضربني بوري مصطفى. لا انت مصطفى فنان ومعروف ومقدم برامج رائع، يعني مو شلون ما كان يعني بقناه الفرات. الله يسلمك. يقول اصبغ بصاحبي. لا مو اصبغ، لا هاي الحقيقة. شكرا لعمدي. الله يسلمك استاذ مصطفى. ما شو وقت تاخذ نتمرن؟ كيفك شو تريد انت؟ شلونك؟ حبيبي استاذ. شلون الصحة؟ الحمد لله. الاسم بالخير. مصطفى محمد. هلا بصوفي، صوفي كم مرة متوعد يا صديقك وضاربك بوري؟ هواي والله. ايش قد؟ خير من الله. منو من اصدقائك؟ احمد ماجد. صار ايش قد صديقي؟ هواي والله، سنة ونص اكثر. سنة ونص هواي؟ ايه. عوف هذا عوف ما يفيد. خيولي. شلونك؟ الحمد لله. شلون الصحة؟ والله بخير. لا الاسم بالخير. مصطفى. هلا بصوفي، صوفي. اليوم الحلقة وين يا مصطفى ما شاء الله؟ سيلفي. مصطفى. كم مرة متوعد يا صديقك وضاربك بوري؟ هواي. ايش قد؟ ما ينعدن هواي. يعني؟ هواي هواي، ما قلنا ما ينعدن هواي. حلو. ما تقدر تعدن مو؟ ما اقدر هواي. منو هذا من اصدقائك؟ هذا اثنين. وبعد خير من الله جاي يفترون بالمول. كلهم اصدقائك؟ كلهم. لا انت مصادق بارة مال اصدقاء ولا واحد براسه حظ؟ شو اقول لك بعد؟ يلا في امان الله.